اليوتيوبر اللي قدامك ده وصل لاخطر مكان في العالم، وهي ابعد نقطه عن اي حياه بشريه او بحريه، والعلماء بيسموها نقطه نيمو. والمنطقه دي من المعروف عنها ان هي موجوده في المحيط الهادي، وبعدها عن اقرب قاره ليها حوالي 2688 كيلو متر. بس يا ترى ايه اللي موجود هناك؟ العلماء بيقولوا ان المكان ده هي ابعد نقطه تم اكتشافها في المحيط. يعني معنى الكلام ده ان اي حاجه بعد منطقه نيمو محدش اكتشفها لحد دلوقتي. طيب في ناس هتيجي تسال دلوقتي وتقول رغم التقدم اللي البشر وصلوا له دلوقتي، ليه لحد دلوقتي ما اكتشفوش ما بعد منطقه نيمو؟ وليه اليوتيوبر ده غامر بحياته حرفيا؟ فاكتب لنا في التعليقات ايه اللي تتوقعه ورا منطقه نيمو.